بسم الله الرحمن الرحيم. تجربة نظام التحكم الرقمي مع مركب جهاز على ماكينة CNC مقدم من تقنية للتطوير صنعاء اليمن. هذا نظام التحكم الإلكتروني، 3 ريفرات عالية القوة والتكه. طبعا مخطط الحكين معروفهم منشور في الانترنت من شكلين معروف عند أغلب الباحثين. النظام على نظام القطع المجرب اللي نستخدمه الآن لينكس CNC كما هو واضح عند حرف اليو والآن. بسم الله. الماكينة لا بأس، يعني آلة صناعة طبعا محلية بالإمكانات الموجودة. طبعا اللي بيشتوا بيطلبوا مكان خشب كبار 240 في 140 أو في 120 تكون إن شاء الله عالية التكه أكثر من هذا، لأنه هذا حسب إمكانياتنا، بس بيدفعوا إن شاء الله نص المبلغ مقدما. الآن عند حرف الإكس. جرب على القلم طبعا لأن القطع بالتريل. بنجرب إن شاء الله نرفع الفيديو بعد هذا الفيديو. جرب بس تكة الماكينة أو الآلة. طبعا التكة جربناها عدة مرات، بس هذا المرة التلفون موجود حقيقي، قلنا نصور علشان نرفع الفيديو. نرفع إن شاء الله في موقع تقنية للتطوير، والموقع معروف www.تقنية- أو شرطة div.blogspot.com، يعني مدونة أو موقع. لما هذا النظام طبعا اشتغل أيضا على النظام الإلكتروني هذا واللوحة الرئيسية البريد بورد. اشتغلت أيضا على نظام ماخ 3 من الويندوز، وأيضا على نظام لينكس CNC. اللي ما يشافش الفيديو الأول يشوفه في المدونة، موجود موقع تقنية للتطوير. الآن عند حرف الN هذا تقريبا، عند حرف الN تشتغل. المهم تمام، بس ثبتها كرتون شوية. المحاور شغال فعالية عالية، بس شوية نضغط في القلم مش مشكلة. بين اسمع الضغط طلع عندي حق القلم. على العموم تابعوا تقنية للتطوير، تابعوا موقعنا، شكرا جزيلا لكم.